ايوا يا لالتي مولاتي، شنو كاين هنايا؟ نبداو باول commande. هنا بانوا لي ثلاثة ديال les commandes. هنا ليلى واخده جوج ديال الصبيبطات، وهنايا الاخت معنا سعاد واخده جوج ديال الصبيبطات، وهذه je pense واش يسرا واش ماماها. المهم عندي الام وبنتها كيكومونديو بجوج، يعني هذه commande بني ملال غتخرج دابا، ما غنعطلهاش، ما نتسناش يجمعوا les commandes ديال بني ملال vite fait. بحال دابا الاخت ليلى اش واخده؟ واخده stretch العجيب زاز اللوز. راه انا وياه بدات قاتلنا في الواتساب واش اللي بالسلسلة واش اللي بلا سلسله، كنتفاهموا بالميساجات ما شاء الله. donc stretch وعاد صنيديله صباعيه، صبيعات الفن يا الفنون. اللي باغي يتهلا في الدار ديالو ويتمشى بشي حاجة اللي unique وغزاله. la pointure 37 كما العاده. هذه الاولى هانا على سعاد. سعاد واش طالبه؟ 39 في الفن يا الفنون، اللهم بارك. راه اخر قطعه في la pointure 39. déjà كانت وحده قبل منها داتها واحد ال cliente، ما فضلتها قدام وجهكم. القياسات فين كيطيروا ليكم، شفتوا؟ اللهم بارك. وهذه ال 41، اللهم بارك. وهذه ال commande التاليه، نقولوا ما شاء الله، حيت صراحة الله ال retour ديالي مع les clients زازلوز زازلوز زازلوز. كاينين des personnes وصلوني بزاف ديال الميساجات: غزلان، نتوما دابا ساد ديال المحل في الصباح، كتحلوا حتى العشية على حساب les travaux، donc واش زعما خدامين؟ اه خدامين خدامين، la livraison كيما العادة باقي، التوصيل كنخرجوا les commandes الحمد لله، وكل شيء باقي مستمرين. ولا كنا هنا في المحل وجا شي واحد وما عارفش اننا راه ما خدامينش ولا شي حاجه، راه ما كندخلوش عليك، كنحلوا ليه، ولكن ما لقاناش في المحل، ما شفتينا ما شفناك. انا يا اختي على ال beige و la taille 38، اللهم بارك. بني ملال راه ما نقولش لكم، راه في البدايات ديالنا باش بدينا وهما غير كيكومونديو ما شاء الله من عندنا، اللهم بارك. دوك الناس قال لك المعقول ما يدوم غير المعقول، ولكن دوك الناس راه فاتوا المعقول لواحد الجهه. صراحة الله نقول عليهم في غيبتهم، الناس ديال بني ملال الكرام، اللهم يسر.